السلام عليكم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نديرو تي دي اللي كنت وعدتكم به ديال الماتيريو. بالنسبه للناس اللي كيشوفوا هاد لا فيديو ما شافوش لي بارتي اللي قبل يمشيو يشوفوهم، حيت راه شرحت الكور بواحد الطريقه اللي هي بسيطه وباش دوزو، يعني عطيتكم الاهم اللي خصكم تعرفوا باش دوزو لي زيكزامان ديالكم، وسي باش يبقاو لكم يعني دوك لي زانفورماسيون يبقاو لكم في دماغكم، حيت ماشي نتوما كتقراو سورتو الناس اللي غادي يديروا مثلا تخصص ديال جيني سيفيل او لا الناس اللي غادي يديروا دي ماستر هكا في السيونس دي ماتيريو. دونك هذا الموديل هذا راه مهم، فيه دي نوسيون دو باز اللي خصكم تعقلوا عليهم. دونك انا شرحتها بواحد الطريقه اللي بسيطه باش انكم تقدروا تعقلوا عليهم وتفهموهم وتفهموا اشنو مطلوب منكم، حيت السيونس دي ماتيريو كيكونوا بارفا دي كيسيون ما كتفهمهمش. دونك انت كيما كيقولوا الجواب هو فهم السؤال هو نصف الجواب. داكشي علاش خصكم تفهموا هو الاول اشنو مطلوب مني انا عاد باش نجاوب. دونك في التي دي غادي نخدموا على هاد الطريقه هادي غنخدموا عليها. Donc, la question est: quelle classe de matériaux ne contient jamais de liaison covalente? Les métaux, ou là, les polymères, ou là, les céramiques. Justifiez votre réponse. بالنسبة les classes des matériaux راه شرحناهم في les vidéos اللي قبل. شرحت لكم 3 classes اللي هما des matériaux métalliques أو اللي كيتسموا les métaux. دوزيام الكلاس الثاني اللي هو لي ماتيريو اورغانيك او اللي كيتسموا لي بوليمير، و الكلاس الثالثه دي ماتيريو اللي هو ماتيريو مينيرو او اللي هو سيراميك. دونك قال لك اش من كلاس من هادو اللي ما كيكونوش فيهم دي ليزون كوفالونت. ندير معكم واحد الغابيل اللي كنت درت في الكور على اساس غادي تفهموا باش نجاوبوا على هذا السؤال. بالنسبه للسيراميك او لا دي ماتيريو minéraux فيه des liaisons covalentes et ou ioniques. يعني فيه des liaisons covalentes et ioniques أو لا فيه des liaisons covalentes أو ioniques. يعني يا يكونوا هاد لي ليزون بجوج يا يكونها واحد فيهم في السيراميك. بالنسبة لي بوليمير كاين دي ليزون كوفالونت اي دي ليزون فيبل. دونك هاد لي ليزون كاينين في لي بوليمير او لا لي ماتيريو كيتسموا اورغانيك. بالنسبه لي ماتيريو ميتاليك او لا لي ميتو فيه دي ليزون ميتاليك صافي. دونك انطلاقا من هاد الرابيل غادي دابا تقدروا تجاوبوا على هاد السؤال: كيل كلاس دو ماتيريو نو كونتيان جامي دو ليزون كوفالونت. غادي تشوفوا هنا شكون اللي ما فيهش كاع لي ليزون كوفالونت، هذا هو الميتاليك. دونك لي ماتيريو ميتاليك او لا كيتسموا لي ميتو. دونك هذا هو الجواب: الكلاس دو ماتيريو كي نو كونتيان جامي دو ليزون كوفالونت هي لي ميتو. justifiez votre réponse. سوفون في هاد لي كا ديال لي كيسيون باش انك تجيستيفي لا ريبونس اي خصك تقول بحال هاد الغابيل، تقول بان الماتيريو ديال مينيرو او لي سيراميك فيه هاد لي ليزون، فيه هاد لي ليزون هذا وهذا. بالنسبه لي بوليمير فيه هاد لي ليزون، وبالنسبه لي ميتاليك فيه هاد لي ليزون. لو فيت انك تعطي شاك كلاس دو ماتيريو وكتعطي لي ليزون اللي فيه، راه كتعطي الكوريكتور او الناس اللي يصحوا لك او الناس اللي طلبوا منك السؤال هادي تعطيه واحد لا ديفيرونس، كدير ليه لا ديفيرونس بين هذا وهذا، وهذا راه جيستيفيكاتيف. هذا بان راه اون جيستيفيكاسيون كوم كوا راه الميتاليك هو اللي ما فيهش لي ليزون كوفالونت. دونك هذا هو جوستيفي فوتر ريبونس. غادي تكتب لي هاد 3 لين. بالنسبه لا كيسيون 2 وبالنسبه للناس اللي ما فهموش شي حاجه يسولوني في لي كومونتير غادي نجاوبهم. بالنسبه لا دوزيام كيسيون: lesquels de ces atomes ne peut pas former de liaison forte? الهيدروجين ولا الهيليوم ولا الليثيوم اي بوركوا؟ دونك قبل ما نجاوبوا على هذا السؤال غادي نديروا واحد رابيل ثاني باش تفهموا شي حوايج. بالنسبه ليزون كوفالونت ليزون كوفالونت باردون كيكون entre groupes de non-métaux. يعني كيكون entre les groupes de non-métaux. وشنو هما لي groupes de non-métaux؟ غادي تركزوا معايا مزيان حيت راه غادي تلفوا واحد شويه، ولكن هادشي كيتلف ولكن ركزوا، الا ركزتوا راه ما غاديش تلفوا.
دونك كنا دوينا على الجدول، قلنا بان الجروب 1 جروب 2 جروب 3 راه كيتسموا دي ميتaux. الجروب 4 كيتسموا لي سيمي كوندكتور، و جروب 5 6 7 كيتسموا لي نون ميتaux. لي نون ميتaux دونك لي ليزون كوفالونت كيكونوا اونتر جروب دو نون ميتaux. بالنسبه لي ليزون ايونيك كيكونوا اونتر دي ميتaux اي نون ميتaux، يعني كيكونوا اونتر ميتaux اي نون ميتaux، يعني بين هادو وهادو. بالنسبه لي ليزون ميتاليك كيكونوا يعني هما كيفورمي توجور دي ليزون ميتاليك، يعني كيكونوا في هاد لاكاز هادي، كيكونوا في لي ميتaux. دونك دابا فهمنا شاك ليزون اش من جروب فاش تقدر تفورمي لي ليزون ديالها. دابا هادشي فهمناه. دونك نرجعوا دابا لا كيسيون ديالنا. دابا قال لك lesquels de ces atomes ne peut pas former de liaison forte. اشنا هما هاد لي ليزون فورت؟ هما هاد لي 3: ليزون كوفالونت، ليزون ايونيك، ليزون ميتاليك. دونك هاد السؤال هذا قال لك lesquels اللي ما تقدرش تفورمي دي ليزون فورت، يعني اشنو؟ يعني ما تقدرش تفورمي لينا وحده من هادو، يعني وحده من هادو. اشنا هو؟ واش الهيدروجين ولا الهيليوم ولا ليثيوم؟ ديما الا طرح عليكم هاد النوع من السؤال، اول حاجه غادي خصني نمشي نشوف هاد لي زاتوم. اول حاجه غتمشي تشوف هاد لي زاتوم اش من جروب لاش كينتميو، باش تعرف بعدا اش من جروب، واش كينتميو للجروب دي ميتaux دي نون ميتaux ولا بيان دي ميتaux اكسيتيرا، باش تعرف تقدر تعرف اش من ليزون فاش كاينين. دونك انا هنا غادي نمشي نشوف اول واحد، اول اتوم اللي هو الهيدروجين، نشوف اش من جروب فاش كاين. دونك الجروب الاول ها هو هذا الجروب الاول كامل. دونك الهيدروجين كاين هنا. دونك الهيدروجين كينتمي لينا لي ميتaux. دونك الجروب 1 اللي هو الجروب دو ميتaux. دونك هنا كنقولوا بان الهيدروجين يقدر ينشئ لينا دي ليزون اللي هما دي ليزون ايونيك او aussi des liaisons métalliques. يقدر الهيدروجين يقدر يدير لنا دي ليزون، ينشئ دي ليزون ايونيك او لا ميتاليك. علاش ليزون ايونيك؟ حيتاش قالك في لي ليزون ايونيك اونتر دي ميتaux اي نون ميتaux، اونتر جروب دي ميتaux اي نون ميتaux. وانت عندك الهيدروجين كاين في دي جروب دي ميتaux، يعني يقدر داك الهيدروجين يدير لنا واحد اي ليزون مع شي كومبوزون اللي كاين في الجروب دو نون ميتaux. يعني هاد ليزون الا دارها مع شي واحد اللي كينتمي للجروب دو نون ميتaux راه غادي تسمى ديال ليزون ايونيك. مثلا انا نعطيك مثال، مثلا يدير الهيدروجين مثلا يدير لنا ليزون، هذا الهيدروجين يدير لنا ليزون مع الاو 2 الاو 2 باش يعطينا الاش 2 او 2. فين كاين او 2؟ كاين هنا. دونك او 2 كينتمي للجروب دي ميتaux دي نون ميتaux باردون، هذا كينتمي الجروب دو نون ميتaux. دونك اش 2 الهيدروجين يقدر يدير لنا ليزون مع هذا اللي اش 2 اللي هو معروف اللي كاين في لا ناتور. دونك كاين جروب اونتر جروب دي ميتaux اي نون ميتaux، دونك كيدير لنا واحد لا ليزون اللي هي ايونيك. دونك هادي il peut former de liaison forte. وشكون هي لا ليزون فورت؟ هي لا ليزون ايونيك. ندوزو للثانيه. دونك انا عندي لكم لا ريداكسيون ديال هادشي دابا كنشرح لكم. بالنسبه للهيليوم، الهيليوم كنشوفوا اول حاجه كما قلت لكم كنشوفوا اش من جروب فاش كاينه. الهيليوم كاينه حتى هي كاينه في هنا، كاينه في الجروب الاخر. وللاشاره هذه ما قلتهاش في الكور، الجروب الاخر هو الجروب دي غاز غار. دونك هاد الهيليوم ابارتيان او جروب، لهاد الجروب هذا اللي هو معروف عليه دي غاز غار. سا كوش دو فالونت اي ستابل بار ناتور. دونك ستابل بار ناتور، دونك il n'a pas besoin des liaisons. داكشي علاش ما كينتميش حتى شي ليزون. بالنسبه للليثيوم، الليثيوم اللي هو هذا كاين تاني في الجروب 1،
كاين في الجروب 1 اللي هو نفس الشيء بالنسبه للهيدروجين، نفس لا بروسيدور بالنسبه للهيدروجين، هو ثاني كي ابارتيان او جروب دي ميتو. دونك اشنو قلنا حنا؟ قلنا بان في لي ليزون ايونيك راه اشنا هي لي ليزون ايونيك هي كتنشأ اونتر لي ميتو اي نون ميتو، وحنا عندنا بان حنا عرفنا بان الليثيوم راه سي ان ميتو. دونك يقدر يدير لينا ليزون مع يعني الليثيوم يقدر يدير لينا ليزون مع ان نون ميتو مثلا، حيتاش عندك انت هنا عندك نون ميتو اي ميتو، دونك راه يقدر يدير لينا دي ليزون نون ميتو، وبالتالي فان ليثيوم راه il peut former une liaison ionique، والليزون ايونيك راه هي من لي ليزون فورت. دونك هاد الليثيوم هذا راه il peut former des liaisons ioniques. pourquoi راه لا ريداكسيون اللي كنشرح لكم. بالنسبه للريداكسيون غادي تقول بان الهيدروجين بحال هكا غادي تكتب susceptible de former des liaisons fortes. واش قلنا في هاد لي ليزون فورت اش من نوع فيها؟ ليزون ايونيك. ليزون ايونيك انا نعطيكم علاش. مثلا الا قال لك اعطيني اكزامبل، قول لي مثلا H2O، قول لي مثلا HCl. علاش؟ حيت هاد H2O راه كيدير لينا دي ليزون فورت اللي هما ايونيك. انا نعطيكم مثال، مثلا ها H2O H بريم H بريم، وعندك هنا H2O، عندك هنا اكسجين، عندك هنا ليزون. بالنسبه للناس راه شي قريتوه في السانكيام اني. دونك كاينه واحد ليزون هنا واحد ليزون هنا، دونك هذا كاين الاكسجين، هنا الهيدروجين، هنا الهيدروجين، وكاين هنا دي ليزون. دي ليزون هاد لي ليزون كيتسماو، هاد لا ليزون كتسمى لا ليزون ايونيك. علاش ايونيك؟ علاش ليزون ايونيك وماشي دوطخ ليزون؟ حيتاش قلنا بان هاد الهيدروجين كينتمي للجروب الاول. الجروب الاول هو لو جروب دي ميتون، هذا جروب دو ميتون. وبالنسبه الاكسجين هو كينتمي للجروب دي نون ميتون، كينتمي لينا لهاد البلاصه. هي هذا الجروب هذا كينتمي للجروب دو نون ميتون. وكنا قلنا في لا ديفينيسيون ديال الكور ديالنا بان ليزون ايونيك entre des métaux et non métaux، entre des métaux et non métaux. دونك هادو دي زيكزامبل خصكم نتوما تعرفوهم. يعني غادي تقولوا لي انا كيفاش غيطيح عليا انا هاد ملي يطرحوا عليا لي كيسيون كيفاش يطرحوا عليا انا يطيحوا عليا هاد لي زيكزامبل. هاد لي زيكزامبل خصك انت تكون عارفهم. شاك مثلا شاك ليزون خصك يكون عندك في عقلك واحد دو زيكزامبل او لا 3 ضروري. بالنسبه ل H2O مفهوم. بالنسبه ل HCl علاش حتى هو اكزامبل، عطيتو اكزامبل حتى هو حيتاش HCl كيدير لينا دي ليزون مع هاد الاش. هاد الاش كيدير ليا ليزون مع اشنو؟ مع السي ال. هاد اش قلنا ميتون كينتمي للجروب الاول، وهاد السي ال هو السي ال. هاد السي ال كاين في الجروب ديال نو ميتون. هذا نو ميتون، هذا نو ميتون، وهذا ميتون. دونك اونتر جروب دي ميتون اي نو ميتون. نرجعو للكور تاني، راه عطيتكم راه هو اونتر ميتون اي نو ميتون. دونك هادي كتسمى ليزون ايونيك، هادي حتى هي ليزون ايونيك. وكاينين دي زيكزامبل اخرين ابار هادو اللي ما عطيتهم في الكور، شرحتهم لكم مزيان، اللي هما O2 و CL2. دونك هادو دي زيكزامبل. بالنسبه الى قال لك عطيني دي زيكزامبل، او حيت هذا كيتعتبر جوستيفيكاسيون، حيت راه قال لك بوركوا. بوركوا تقول ليه علاش يعني il forme une liaison، غادي تعطيه دي زيكزامبل، حيت لا جوستيفيكاسيون غادي يكون بدي زيكزامبل وصافي. بالنسبه للليثيوم، بالنسبه للليثيوم راه كتبت لكم الريداكسيون. بالنسبه للليثيوم، ليثيوم appartient au groupe 1 هو هذا. دونك هو هذا. Elle est susceptible de former des liaisons fortes avec les groupes 1 2 3. دونك هاد الجروب هذا يقدر، هاد الليثيوم يقدر يدير لينا دي ليزون مع هذا، مع راسونيت، يعني مع شاك هادو اللي كاينين هنا، يعني مع لي ميتو في الجروب 1 او لا 2 او لا 3. وكذلك عنده يقدر يدير لينا دي ليزون، يقدر ينشأ ليزون مع دي نون ميتو.
ديما جروب هاد الجروب وهاد الجروب وهاد الجروب. هاهي les groupes et des liaisons ioniques avec les groupes qui sont des liaisons fortes. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هادي، حيتاش علاش الليثيوم يقدر ينشئ لينا. راه شرحت لكم هادي ولكن نعاود نشرحها لكم علاش، حيتاش راه الى بارتيان للجروب 1 والجروب 1 قلنا فيه دي ميتون. وملي كنجيو للكور لا ديفينيسيون ديال لي ليزون كنشوفوا بان في لي ليزون كيقولوا لينا هنا اونتر جروب دو نو ميتون، دونك نو حيتاش حنا عندنا هنا جروب 1 و جروب دي ميتون. دونك حيتاش هذا قال لك اونتر جوست اونتر جروب دو ميتون، دونك نو. بالنسبه لهنا اونتر لي ميتون اي نون ميتون، دونك هذا هي. دونك يعني كاين في لا ليزون ايونيك حيتاش اونتر ميتون اي نون ميتون، وحنا عندنا هاد الليثيوم كاين في لي ميتون. دونك احتمال يدير اونتر ميتون اي ميتون اللي هو دي ليزون ميتاليك، حيتاش ليزون ميتاليك هو توجور اونتر ميتون اي ميتون. دونك ولا يقدر يديرنا اونتر ميتون اي نون ميتون، يعني اونتر لي ميتون راسونيت او اللي هو غادي تنشئو بدي ليزون اللي هما ميتاليك، او لا اونتر ميتون اي نون ميتون. يعني من هنا يعني يقدر يدير لينا اونتر مع شي واحد اللي في النون ميتون، وفي هذه الحاله غادي ينشئوا لينا دي ليزون اللي هما ايونيك. غير واحد الحاجه بغيت نشرح لكم نشير ليها، درت واحد الخطا ديك الساعه ملي كنت كنعطيكم دي زيكزامبل، ملي عطيتكم دي زيكزامبل على اش 2 او اش سي ار قلت لكم بان راه تهادو، دونك الوغ كو نو، حيت عندك هنا اونتر جروب دو نون ميتون كنت كندوي لكم انا على ليزون ايونيك. دونك انا غلطت، هادو راه ما كاينينش في لي زيكزامبل ديال هنا، كاين غير هاد جوج صافي. المهم اساس سميح على هاد الغلط هذا. دونك نتمنى تكون فاهمين، يعني فهمتوا هاد لي ليزون. الا ما فهمتوش غادي تطرحوا عليا السؤال في لي كومونتير ان شاء الله غادي نجاوبكم. بالنسبه لاخر اخر واحد اللي هو الهيليوم. بالنسبه للهيليوم هو ابارتيان او جروب لهاد الجروب هذا، غادي تقولوا في الريداكسيون il appartient لهاد الجروب groupe des gaz rares. Sa couche de valence est stable par nature. هادو ديما la couche de valence ديالهم est stable par nature. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا على لي دو زيكزارسيس. دونك ان شاء الله في الفيديو الجايين نكملوا الاخرين.